نعمل folder scripts، اعمل C# script اسميه calculator، افتح الملف Visual Studio. حاليا مش هحتاج الاتنين using tags، وهمسح الاتنين methods بتوع يونيتي start و update. اول حاجة عايزينها علشان نعمل الكالكوليتر، احنا محتاجين reference للرقمين بتوعنا، الرقم الاول والرقم التاني، عايزين يبقى معانا الرقمين عشان نقدر نعمل عليهم العمليات الحسابية. فهعملهم serialized field. اول حاجة هم الرقمين متسجلين فين؟ متسجلين في الانبوت فيلد هنا والانبوت فيلد دوت. فعشان نجيبهم من input field هنحتاج نيجي هنا نعمل، طالما احنا بنتعامل باليو اي او باي حاجه ليها علاقه باليو اي، محتاجين نعمل using unity engine.ui. احنا عايزين نجيب input field، اول حاجه يبقى first number، ده هيبقى اول رقم. اعمل ال input field التاني اللي هو هيبقى second number. تمام، احنا دلوقتي معانا reference للرقمين اللي هنعمل بيهم العمليات الحسابية. نعمل الدالة اللي هتحسب تبقى public عشان نقدر نطلبها من خلال البutton اللي بره. public void calculate. تمام، دلوقتي الفويد ديت اقدر وانا بناديها ارسل لها رقم معين، بحيث ان الرقم دوت لو هو مثلا 0 اخليها تعمل عملية الجمع. لو الرقم دوت 1 لو انا ارسلت لها 1 كده اقول لها تعمل عملية الطرح. لو ارسلت لها مثلا 2 اخليها تعمل عملية الضرب. لو ارسلت ليها 3 اخليها تعمل عملية القسم. ازاي اعمل الكلام دوت؟ اجي هنا اقول لو احنا عايزين ننادي على الميثود ديت في اي حتة لازم نديها الرقم علشان تعمل عملية عليه. فانا عايز اديها رقم، فاعمل لها متغير هنا فوق ما بين القوسين بتوعها، اخلي نوعه الرقم integer واسميه اي حاجة، اسميه operation. تمام، دلوقتي احنا عايزين نتحقق اذا كان الاوبريشن 0 نعمل نجمع الرقمين دولت. لو كان الاوبريشن دي 1 هنطرح، لو كان الاوبريشن 2 هنضرب، وهكذا. احنا ممكن نعمل ايه؟ ممكن نستخدم جمل if. اقول if operation بتساوي 0. تمام، افضل اكمل هكذا للاربع حالات. بس زي ما قلت لك قبل كده في الجزء في المحاضرة بتاعت الجمل الشرطية، في جملة شرطية تانية اسمها switch. ايه الميزة ان يستعمل switch في الحالة ديت؟ switch هي جملة شرطية بالظبط زي if، ممكن تستعمل if او ممكن تستعمل switch هنا، بس switch افضل. ليه switch افضل؟ احنا عندنا حالات معينة operation عمرها ما تبقى حاجة غير الاربع حالات دلوقتي، فانا بقول له switch واديله الحاجة اللي انا عايز اشوف قيمتها. تمام، وافتح القوسين البراكتس واجي هنا اقول له لو الاوبريشن لو الكيس اوبريشن ديت كانت 0، واعمل تيم واعمل بريك. تمام، فعندي اول حاجة ان الاوبريشن تبقى 0، دي الكيس الاولى. تمام، عندي كيس ان الاوبريشن تبقى ب1، فدي تاني حالة، اعمل كيس 1. الاوبريشن ممكن تبقى ب2 فاعمل كيس 2 واعمل لها بريك. اخر كيس ممكن تبقى فيها الاوبريشن تبقى ب3 واعمل لها بريك. تمام، فهي دي فايدة السويتش، جملة سويتش. تمام، سويتش ممكن احط فيها حالات زي كده، واي حالة منهم اعمل يعني
اديلها كود معين ما بين الكيس، ما بين النقطتين دولت وما بين بريك، اقدر اكتب الكود هنا. فلو هي بصفر هكتب هنا الكود اللي بيجمع، لو هي بواحد، لو الاوبريشن بواحد هكتب الكود اللي بيطرح، لو هي باتنين هكتب الكود اللي بيضرب، ولو بتلاتة هضرب الكود، هعمل الكود اللي بيقسم. تمام. في حاجة تانية ممكن نعملها في سويتش، ملهاش لازمة في حالتنا دلوقتي، بس برضو هقولها لك عشان تبقى عارفها، وهي ان احنا في حالة اسمها default ديت هي بيتم عمل الكود اللي جواها، بيتم تنفيذ الكود اللي جواها لو مفيش ولا حالة من الحالات اللي فوق ديت. يعني لو اوبريشن جت بأي رقم مختلف عن الأرقام ديت، لو جت مثلا بسالب أو جت بأربعة أو بحاجة تانية، وبما إننا أصلا مش إحنا بنفسنا اللي نحط الرقم، فهي عمرها ما هتيجي بأي حاجة مختلفة عن الأرقام ديت. هنشوف الكلام ده بعدين برضه. فأنا همسح الديفولت لأن إحنا مش محتاجينها دلوقتي، وابتدي أكتب الكود بتاع الجامعة. دلوقتي أنا عايز أعمل متغير هنا int، هسميه temp اللي هو مؤقت، واخلي المتغير دوت يبقى فيه حاصل جمع الاتنين دول first number و second number. فاحنا عايزين first number dot text زائد ال second number dot text. تمام. وطبعا عشان نجمعهم لازم نحولهم لأرقام صحيحة أو نحولهم لإنتجر، فهاجي قبل ديت أكتب integer dot parse وأحطها بين قوسين، ونفس الحكاية الرقم الأول integer dot parse وأحطه بين قوسين. تمام. فاحنا عندنا المتغير ده دلوقتي في المجموعة. تمام. فالمتغير ده أنا ممكن دلوقتي بقى أطبعه على الشاشة مثلا، أو أطبعه في debug.log، وبما إنه أصلا رقم يعني مش هيحتاج علامات التنصيص ديت، هو أصلا متغير. تمام. أكتب temp. تعالى بقى نعمل العملية التانية. هعمل متغير برضك مؤقت يشيل قيمة الطرح، أكتب int.parse ونجيب أول رقم first number to text ناقص int.parse second number to text، ونطبع temp. ومديني هنا error، غيرت اسمه كده يعني مش هيبقى فيه error. تمام. temp 1 هو مفروض أصلا مش يبقى فيه error. كمل عملية الضرب int temp 2 int.parse first number to text مضروبة هنضربها في int.parse second number to text. تمام. نعمل آخر عملية أو نطبع العملية اللي فاتت debug.log temp2. أعمل آخر عملية in temp3 equal int.parse first number to text divided by int.parse second number to text، ونطبع آخر عملية temp3. وكده احنا كتبنا التلات عمليات، الجمع والطرح والضرب والقسم. هنلاحظ ان الفرق هي ايه؟ العملية اللي احنا بنحطها في النص ما بين الرقمين. نيجي نجرب نشغل الكود. اول حاجة نحط طبعا السكريبت بتاعنا على اي جيم اوبجكت، انا هحطه على الكانفاس، وهحتاج اني اجيب الانبوت بتاع اللاعب الانبوت فيلد، وتاني انبوت اللي هو تاني رقم. تمام. ومحتاج طريقة انادي بيها البايت بتاعتنا او الميثود بتاعتنا ديت. فهناديها ازاي؟ احنا دلوقتي عايزين البوتن، اي بوتن من دولت ينادي عليها. لو نادي عليها البوتن بتاع الجمع فيبعت لها صفر، يبعت الاوبريشن ديت يخليها صفر عشان يعمل عملية الجمع عشان يتم تنفيذ اللي هنا. ولو البوتن التاني بتاع الطرح هو اللي نادي عليها فيبعت لها واحد. فازاي هنعمل كده؟ هنيجي للبروجكت
الاوتبوت بتاع الجمع، اجي تحت اعمل زائد، اجيب الكانفاس عشان هي فيها السكريبت بتاعنا، احطها هنا، اختار الكالكوليتر اللي هي السكريبت اللي احنا عملناه، وادور على الميثود بتاعتنا، هنلاقي calculate اهي، ومحطوطة ما بين قوسين int، يعني هي بتاخد int. هنلاحظ هنا ان احنا ينفع نحدد القيمة بتاعت integer او بتاعت الاوبريشن، تمام. فاحنا في الجمع هنخليها صفر، هنروح لتاني باتن نعمل زائد، نحط الكانفاس calculator calculate ونخليها واحد اللي هي تاني اوبريشن بتاعت الطرح، ونعمل بقية الحكاية. واجرب اشغل اللعبة، اكتب مثلا 10 و10 وادوس جمع كتب لي 20، ادوس طرح جاب لي 0، ادوس ضرب كتب لي 100، اسمه جاب لي 1. حاول انت دلوقتي تخلي بدل ما ال result يتعرض في الديباج او في الكونسول، حاول تخليه يتعرض مكان التكست اوت. واقف الفيديو لحد ما تعملها، ولو ما عرفتش تعملها انا اعملها دلوقتي قدامك. هنيجي في C# في الملف، نجيب التكست اللي احنا هنعرض فيه، هسميه المتغير result، وبدل ما اعمل الرسالة اجي هنا احط دوت في result text، هلاقي ان في error بيقول لي مش قادر يحول الint الى string. فعلشان اخلي ده يتحول string هاجي في اخر المتغير واحط نقطة واكتب to string وافتح القوسين بتوع الدالة ديت. نفس الحكاية هكررها في بقية النواتج. ونجرب دلوقتي نروح الكانفاس وناخد التكست نحطه في الريزولت ونجرب نشغل، نكتب وندوس جمع طرح ضرب أو اسم. الآلة الحاسبة شغالة. دلوقتي أنا عايزك تعمل حاجة معينة. لو حاولنا نقسم على الصفر، لو جينا 50 على الصفر هيبعت لنا ايرور اللي هو ما ينفعش نقسم على الصفر. لو جينا نقسم أي حاجة على الصفر مش ينفع. فأنا عايزك في عملية القسمة اللي هي رقم 3، قبل ما تعمل العملية عايزك تيجي هنا وتحقق إذا كان الرقم صفر ولا لأ. لو صفر ما تقسمش عليه وما تعملش أي حاجة، تبعت رسالة تعمل في الريزولت تكتب له رسالة إن اللي هو ما تقدرش تقسم على الصفر. ولو مش صفر اعمل عملية القسمة. هسيبك دقيقتين وقف الفيديو وحاول تعملها بنفسك. لو معرفتش احنا نعملها دلوقتي. احنا عايزين نتحقق إذا كان تاني رقم عبارة عن صفر ولا لأ. فاجي أقول له if int.parse second number text، هل second number بيساوي صفر؟ لو بيساوي صفر عايزك تعرض في result the second number cannot be 0. تمام. لو مش صفر عايزك تعمل بقية الحاجات دي. نجرب الكود بتاعنا ونجرب نقسم على الصفر. 50 على الصفر ندوس هنا، بعتت رسالة the second number cannot be 0.